السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته البنات. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بأحسن الأحوال إن شاء الله. رمضان كريم يدخل علينا وعليكم بالصحة وباش ما تمنيتو يا ربي. وأخيرا نشارك معكم فلوق ديال التحضيرات ديال الشباكية والبريوات، ونبداو على بركة الله. في المقادير أنا درت كيلو ديال الطحين مع كاس ديال الزنجلان محمر ومطحون، كاس ديال اللوز حتى هو محمر ومطحون كذلك، معلقة كبيرة ديال النوافع، حبة حلاوة والنافع مخلطين، معلقة ديال القرفة، نص كاس ديال ما زهر. انا ما كنكترش ما زهر بزاف حيت ما كيعجبنيش المذاق ديالو مجهد. اللي بغا زعما يقدر يدير كاس ديال ما زهر. كاس ديال الزيت مخلطة ما بين زيت العود وزيت العادية، كاس ديال الزبدة مذوبة تكون نوعية ممتازة، كتخليوها تذوب حتى كترجع نوازيط، وكاس ديال الماء كديروا فيه اللي عنده زعفران شعري يديروا، اللي ما عندوش يكتفي غير بالخرقوم هكا ديال الملون. صافي كنديروا دوك المقادير وربع كاس ديال الخل، كنديروا داك المقادير كاملين وكنبسبسوا هذيك العجينه بحال كنخدموا العجينه ديال الصابلي. انا هذه الطريقه ديالي كتجيني ساهله، ما كنعلكهاش بزاف ما كندلكهاش بزاف، هكا كتجي ساهله وزوينه ومقرمشه في نفس الوقت. صافي هنا كنكمل دوك المكونات ديالي كاملين. ونسيت واحد الخماره ديال الحلوى، انا ما كنديرش فيها الخميره ديال الخبز، ما كنديرش فيها البيض، يعني هذه هي طريقتي وكل واحد طريقته. كما كتشوفوا هنايا صافي نبدا نخدم دوك المواد كاملين، داك الطحين كامل يدخل فيه داك الشيء، وغنبقى نبسبس كما غادي تشوفوا. ما غاديش وتفدلك ما غندلكهاش بزاف، يعني ميم با واحد 10 دقائق صافي كنكتفي بداك الدليك، زعما غير 10 دقائق هكا صافي. والسر باش انا كتجيني زوينه كنورقها، كنخدمها بحال لاباط فوتي، كنورقوها ونخليوها ترتاح ساعه ساعتين حتى ل3، عاد كنبدا نخدمها، عاد كنبدا نشبكها. كما كتشوفوا يعني الفيديو راه موضح، كنبقى نخدم حتى كيدخلوا ديك الزبده والزيت، دوك المكونات كاملين كيدخلوا في داك الطحين. صافي ملي كنزيد داك الماء زهر وهذا صافي دغيا كتجمع لي العجينه، كتكون قاصحه. ملي كنورقوها بحال هكا هي كترخى وهي كتطلق راسها. كما شفتوا هنا صافي زدت داك الماء زهر صافي، وبقيت كنجمع ديك العجينه صافي. غنبقى ندلكها واحد 10 دقائق صافي بحال هكاك، طيحوا فيها على كتافكم لا حتى شي حاجه. يكفي ان ديروا لها الطريقه هذه راه كتجي سهله وزوينه. يعني هاد الطريقه خديتها من واحد السيده معروفه في اليوتيوب، يعني بطريقه زوينه، يعني سهله وصدقات ليا وصافي بقيت معتمداها. كما كتشوفوا هنايا دلكتها تقريبا كما قلت لكم شي 10 دقائق صافي، كورتها خليتها ترتاح، عاد عاودت كما قلت لكم ورقتها صافي بديت كنشبكها.
هنا خليتها كما قلت لكم واحد الساعه ارتاحت، وعاود ورقتها وعاود خليتها ارتاحت عاوتاني. يعني قد ما خليتوها ارتاحت قد ما كانت احسن. يعني ملي كتخليوها ترتاح مزيان كتزيد لك راسها. شو الطريقه اللي كندير؟ بحال كنورق، بحال كندير العجينه مورقه هكا. انا هذه هي الطريقه المعتمده عندي وقلت لكم كتنجح معايا 100%. جات واحد الشباكيه اللي غزاله وكتذوب في الفم. هنا صافي بديت كنورقها باش نشبكها. هنايا استعنت بالماكينه كندوزها. انا بالنسبه لي الماكينه ديالي كندوزها في الربعه وكنعاود ندوزها في الواحد. انا الواحد هو الرقيق عندي. كاين اللي عندها الماكينه السبعه هي الرقيقه عندها. انا عندي الواحد، يعني كندوزها في الاول في الربعه وكنعاود ندوزها في الرقيقه كاع الاخرى هي الواحد. صافي. وانا كنعتمد على الطريقه الخماسيه كما كيقولوا. كندير 5 د الاشرطه وكنهز واحد على واحد. كيشيط ليا واحد هو اللي كنلف به. نتمنى الفيديو يكون واضح لكم. كما كتشوفوا كتجي تشبيكه زوينه وسهله. تبارك الله دابا كاع البنات تبارك الله ولاو كيعرفوا يديروا الشباكيه. زمان كانت الشباكيه صعيبه، اما دابا تبارك الله كلشي سهلوا اليوتيوب وكلشي تبارك الله ولا كيعرف يصايبها. كما شفتوا هذه الطريقه ديالي انا في التشباك. نتمنى تكون موضحه لكم. هنا من بعد ما كملتها في التشباك خليتها صراحه الله انا ليله كامله حتى الغد لي تقريبا في الصباح عاد بديت كنطيب. خليتها نشفات مزيان. صافي هنا بديت كنقلي شويه بشويه. كنرمي يعني شويه بشويه حتى كملت ديك الكميه كامله. وحاولوا تنقصوا في البوطه حيت هي كتخطف اللون. يعني باش ما تحرقش ليكم وما تجيش مقاده في اللون. حاولوا تنقصوا البوطه يعني وتقابلوها ويكون عندكم شويه د الخاطر. وبالنسبه لهكا اللي يدها غير بوحديتها يعني كتستف وتعسل وهذا، ترمي رميه خفيفه. ما ترميش يعني ما ترميش بزاف. دير غير شي مقله صغيره وترمي غير رميه خفيفه يعني اللي تغلبي عليها. صافي هنا كنستمر بنفس الطريقه حتى كملت ديك الكميه كامله اللي عندي. وغندوز معاكم نحضر نيت في نفس الفيديو. غنحضر معاكم البريوات ديال الكاوكاو كيجيو غزالين وكنديرهم بطريقه مبسطه بلا تعقيدات بلا يعني ما كاين ما احسن من شي حاجه سهله دغيا توجد معاكم. هنا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو محمر. انا ما عنديش الحمر الصغير، عندي غير الكبير. درتو حمرته في الفران مع كاس ديال الزنجلان حتى هو محمر، كاس ديال الماء زهر، معلقه القرفه، ونص كاس ديال السنيده. خلطت دوك المكونات حتى تحصلت على هذا الشكل هذا. وكنبقى نعجن ديك العقده ديالي حتى كندخل هذاك الكاس ديال الماء زهر كامل. كنخدمو يعني ما كندلكو حتى كيدخل لي داك الماء زهر كامل.
هنا شكلت الكويرات، درت فيهم انا 10 غرام. بامكانكم تعبروا، بامكانكم يعني عينكم ميزانكم. صافي قطعت الورقه هكا اشرطه، وكنبقى نشكل في البريوه ديالي حتى هي خليتها نشفات تقريبا واحد 2 سوايع. انا ما قليتهاش، انا درتها في الفران. بامكانكم نتوما تقليوها، يعني كتجي نفس النتيجه، يعني نقصوا عندنا شويه ديال الزيوتات انا درتها في الفران. من بعد صافي غسلتها. هنا دخلتهم الفران على درجة 125. انا نقصت ليهم مزيان باش ديك الورقة كتجي مقرمشة بحال مقلية. 25 لتحت والفوق، وخدمت الفرفارة. وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى ينال اعجابكم. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد، فروتي جديد، ورمضان مبارك سعيد. شكرا.